السلام عليكم، كيفكم؟ أنا الحمد لله رجعت لكم، واليوم عندنا موضوع اليوم راح يكون عن Overlook Bay الحلقة الثالثة. بس اليوم أنا آسف لأنه مويا ما حتكون معي بالفيديو، يعني اللي بفكر إنه هاي خدعة حثبت لكم إنها هاي مش خدعة. هاي ما شفتوا؟ مش خدعة. فيعني وشوفوا هون مفيش حد، هون مفيش حد. اليوم نهاية الحلقة حيكون في مفاجأة. okay حيكون في مفاجأة، المفاجأة هاي جوا الشنطة، فيعني متحمسة عشان أورجيكم إياها. okay امبارح لما حكيت لكم انه يعني انا امبارح نزلت الفيديو بس ما نزلت على اليوتيوب، اليوم نزلته. فامبارح حكيت لكم انه بدنا ناخذ شو اسمه يعني رحلة يعني ما حكيت لكم بالحديقة، بس اليوم رح نخليها بالحديقة، رح نخليها بداية الفيديو. okay رح نجمع احنا تفاح، الشجر هند. okay هاي التفاحة. المفاجأة مش عن ال shiny، لا تفكروا انها ال shiny، اصلا ال shiny الفار اللي عندي اياه هذاك صار level 4، فلسه يعني ما لحقت له، بس فار واحد، الفار الثاني لساته level 1. okay يعني ما فولت ولا. okay هلا خلينا نجمع عشان نبيعهم، نبيع يعني هم الفواكه، نبيعهم وناخذ منهم فلوس. ترى قبل شوي انا شو اسمه شوفوا هاي العجلة اللي عند الحيوانات، العجلة دورتها مرتين، كان عندي 205 مصاري عشان ادورها، دورتها مرتين وهلا ضل عندي 5 مصاري. دورتها مرتين، مرة طلع لي كود بطاقة، بطاقة هاي يعني ذهبية، يعني مش ذهب لا زي الحديد، طلعت لي اياها وفتحت بيضة طلع لي زي هذاك الخنزيرة، بس يعني مش نادر ابدا، يمكن نادر. بس اورجيكم المفاجأة، بورجيكم اياها. okay المشكلة بيطلع حيوان بس مش قادرة عشان المفاجأة. بدور على شجر قاعد انا، شجر، وفي كتير شجر، في كتير شجر بعرف، بس انه بدور انه يكون عليها فواكه عشان اهد الشجرة توقع الفواكه واخدهم وابيعهم الزلمة يعطيني بدالهم مصاري money. بديش ارجع البيت انا. اتوقع يا شباب لازم افوت game جديد. okay بفوت game جديد وبرجع لكم. okay شباب رجعت لكم وهيني فتت game جديد. okay هلا بستنى قبل ما يفوتني. يلا يلا. okay بس play، يلا play. okay لا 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 لا. شباب اتوقع انكم ما شفتوه، لو شفتوها مشكلة. يا الله كيف صارت هيك؟ يا الله نسيت انك تفتحها، تنفتح يعني الشنطة اول ما افوت. يا الله فضحت. كمان مش عسيرة الموارد، مش عسيرة الموارد، بس ان شاء الله ما تكونوا شفتوا اشي لانها مفاجأة. هي دي او على التلفون. هاي فوتني على البيت. لا يا حبيبي، يعني صار عندنا okay. هلا من نروح مكان pets. okay. Glitch glitch. okay طيب هاي هناك شجر. شباب يا الله يا شباب، خلاص شكلهم شفتوها. خلاص خلاص، اللي شافها ينزل يكتب تحت بالتعليقات، ولا تنزلوا تغشوا، يعني تقدموا الفيديو، لا تغشوا، تشوف الفيديو بنهايته، لأنه يعني لا تقدموا لأنه مفاجأة، شوفوا من البداية. هاي مرة ما حفتح الشنطة أبدا. okay مضطر أروح مشي. okay نوصل له. هاي ما بخليني. لا الحقيقة ما هرجع افتح الشنطة صح يا جماعة. اللي شافها ينزل يكتب لي هلا، ينزل يكتب لي تحت بالتعليقات. okay هلا بدي ايش كان بدي؟ لا شباب شكلي خلص انا قلنا نهاية الحلقة. شو هذا يلا؟ شفتوا الهدية وخلصتوا انتو. خلاص راح احكي لكم شو الهدية المفاجأة. المفاجأة اني جمعت 100,200 وجبت diamond egg، وانا متحمس اني افتحها، بس بنهاية الفيديو بفتحها. okay ايش كان بدي يا ترى؟ سؤال، لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. okay حاكل sheep او باندا. خلص ال sheep احلى، ال sheep حلو من زمان ما طلعته اصلا، ولا مرة طلعته. okay لما كنت افوت game لحالي، بس نسيت انه في Robux، وانا ما عندي Robux. انا بس احكي لكم كان عندي كم عندي Robux؟ zero، ما عندي ولا واحد. ابن عمي اشترى 80 Robux واشترى Overluck Bay قبل ما تصير for free. حكيت له ليش، صرت اصرخ عليه وهيك، حكى لي عشان ما تكون انها زي كذبة او اشي، يعني عشان هو بده يلعبها كمان زيي، بده يلعبها زيي، بحبها، ما عمره لعبها. ابن خالتي كانت تلعبها لانه صاحبيتها كانت شو اسمه، صاحبيتها كان عندها Robux، وصاحبيتها حكت لها ال password، يعني okay. شباب sorry sorry كتير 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 sorry. وقت الفيديو قرب يخلص، 9 دقايق. okay احنا دائما 10 دقايق يعني بنكون، بس sorry. okay هلا راح اطلع الايج. 1 2، لحظة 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 لحظة. okay 1 2. wow شو، تعال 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 يا شيف. تخيل unicorn بنجن. يا رب احكوا اشي نادر. 1 2. tiger. ايش؟ leopard. شو يعني؟ اللي بعرف شو يعني leopard ينزل يكتب تحت بالتعليقات. توقعت هيك. طيب هذا طلع لي بالبيضة، هذا طلع لي لما لفيت العجلة، طلع لي خلاص، طلع لي خلاص. وبس هون وصلنا لنهاية هاي الحلقة. أتمنى عجبتكم، لا تنسوا like واشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين. وبس، سلامة.